اللهم في يوم الجمعة لا تحرمني وأنا أدعوك، ولا تخيبني وأنا أرجوك. اللهم إني أسألك يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا يا رحيم الآخرة. رب عوضني خيرا عن كل شيء انكسر بي نفسي، وكل يأس أصاب قلبي، ولا تجعل لي رجاء عند غيرك. اللهم أرني الفرح بمستقبلي، اللهم سر قلبي بفرحة تغنيني عن كل تعب. اللهم عوضني بالأجمل، وأرح قلبي بما أنت أعلم به. اللهم أبعد عني كثرة التفكير والقلق، وارزقني راحة القلب والبال. ربي حقق لي